روح روح روح. يا الله. هذا الهيز. هذا الهيز. بويا بويا مالت مالت بجنوح يا ابويا. يا ابويا ابويا. سلاماتنا للصوايد كل العراق. بعد روح. بالك بالك اي بالك بالك بالك. السلام عليكم متابعين. السلام عليكم. رجعنا اليوم بفيديو جديد. شلونهم المتابعين؟ اثبت اي هيك يلا صور. يلا اهلا وسهلا بالمتابعين كل الهلا والسهلا. شلونكم زين؟ اسمع لويس. حياهم الله المتابعين وكل المشاهدين، اهلا وسهلا. اليوم بهوار ميسان اخوي الحبيبة حاليا بالصيد والمغامره تشوفونها والطين وش صاير بينا. فلك فلك ما تعرفونها شنو اليوم. قال انا اسوي لكم المقدمة، واليوم قلت لعلاوي اسوي لكم المقدمة ان شاء الله، ولو هي ان شاء الله شيء قليل بحقكم، ان شاء الله نسوي الاكثر وينال اعجابكم. بس شو نريد من عندكم؟ like والاشتراك ان شاء الله، ولا تقصرون ويانا. دائما يخلوا ال like اخوي، اضغط باربع اصابع ان شاء الله، وبالخشم بخشمك بخشمك اخويا واخوتنا ليث وحسين ويانا، وان شاء الله متركين هسه على الحذاف اذا الله سهل علينا ورزق الجميع ان شاء الله. وعلم غالي، وخليكم ويا الفيديو، وخليكم ويا الفيديو، مشاهده ممتعة. حياهم الله. شلون هو؟ جواهم الله. هلا والله. شنو اليوم؟ انت اسبوع على ابو علي. يو سمك. شو قورينا؟ حسين حسين شو قورينا؟ شنو هذا القوري؟ علاوي تصوير علاوي قوي بالصحن. حسين ايش على حسين خليه يدروا. والله ابو علي اريد يا موال الغروب. يا وين موال؟ شو شو ابو علي موال موال تصل سمتي؟ والله سمتي. ايه وهذا يمه باذنجان. إيه. لا وين البيت؟ هذا لحم، هذا لحم الاعظم. ايه هذا الاسود شوفوه. ايه هذا. إيه. وهذا النوع سمتي. هذا السمتي. ايه السمتي هسه ماكو انقرض شوية، خربت الاجهزة. ايه والبيئة هي هم خربوها البيئة. يلا خربتها الجهازات. لا جهازات بيش بيها؟ والدولة. الدولة هي سبب، خل تعطيك ماي وخل تمنع الجهاز. اكبر سبب خربوا البيئة الا الدولة. ها دمرنا دمار الناشد احنا. إيه؟ اذا واحد يسمعنا ولو المحافظ ما يحب هاي السوالف يربطك اخي. مثل المية. المية؟ هي اهم شيء شنو المية؟ ولو هي المية من الله ريتها تمطر. المية علاوي هي كان منين جتك هسه؟ هاي المية جتني المية. منين جتك؟ ها؟ من الله سبحانه وتعالى. سبحانه وتعالى يقول عم فرعي التصوير. قوم جيب الصحن لا اسوي سالفة كبيرة بالعباس ترى انا اقول لك. ابوي خليسي. ها؟ هاي كان يخاف عندي، كان ما يخاف كان ما يجي. انا مو مثل كاظم خالصي. خوف هاي كله خوف. اليوم نتشرف جماعتنا جايين من السلام. كلك شرف. اهلا وسهلا بهم، اليوم نقوم بضيافتهم. اللي جاي وشك شاوين؟ انا والاخ علاوي والاخ حسن صباح. جاينا الهور سفر يصورون يردون عندنا مقطع. اهلا وسهلا بكم، نريد الاشتراك وال like. عافية؟ شنو؟ متابعين. عندك الويث هنا ذيب الهارف. لا ذيب هارف ولا بطيخ، صار هسه ثعلب ليش؟ لا تسريه. بعد شنو؟ ولا قوان. سمك. لا سمك هذا نعم من الله سمك هسه غطى. هذا الاصبع خطر. والله مو هذا والله هذا انقرص. شو امرون عليك اليوم؟ خاطر عيونكم خاطر عيونكم. يعني شو نقرا؟ اطلع خلينا نشوف. افو حبيبي والله اسد. بويا اسد، بويا انتفض. علي ما قدرت علي من. لا علي ما قدرت. شايف العباس يعجب كلها ما بيد فكر. لازم الجماعة تروح لهلك. الجماعة خطيه حتى ما يترمون. لا ترى ياخذونك يروحون لها اليوم. راد نكسب. تحية خاصة للصيادين ويعذرونا الصيادين. ايه اخوي يعذرونا عند محمية، الشغلة يعني ما راجعه. ضايقه ما نقدر. لان اكو وادم جاي تعاتبنا عليها. تعذرون عذرا كبيرا. عافية؟ اي والله. يقدرون كلكم اخوت ان شاء الله. ان شاء الله بعد روحي. وانت صلوات على محمد. هذا عندك حسن من الصباح. ايش بيها الله. عجوز هاي. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم زد وبارك. صلوات على محمد وآل. شني حار مكسب علي؟ بويا بويا مو طعم. بويا شو وصف لكم؟ والله طعم خرافي. اي بس الصايد يحس به. هي هاللذة؟ سلاماتنا للصوايد كل العراق. بعد روح. وهذا ابو عليوي وهذا لي وهذا علي. اهلا وسهلا، تحية خاصة. وهذا السمك نوفل القناص مرتضى. مرتضى المجاهد. مرتضى المجاهد، تحية خاصة للمشاهدين، بس لا تنسون like like. يلا يلا. بالعافية يا الربع، بالعافية. حبيبي. ضل على الله شو طيب. بالعافية. لا والله جايكم. يلا سهمكم العافية. العزاز. ويا وحدين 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 مشوا بالمشي وكفان. وحدين بويا وحدين وهذا حيل رجليا وحدين مشوا بالمشي وكفان. ويلا ويلا ويا انا ويل تعبني هجرك. لا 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 عليمان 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 يروح عزاز دلالي. عليمن عليمان يا ابو حسين عليك الحزن كناري وشوقي. هي وشوقي سمر دخيلك يا سمر كل الهلا وشعر اشقار. يا سمر دخيلك يا سمر، يا سمر دخيل عيونك خايف لا يحسدونك. يا سمر دخيلك يا سمر. يا بي يا بي يا بي يا بي يا بي يابا ما تسوى ليلة. الله الله يا ابو حسين انا ما تسوى ليلة. كدشت بالمركاض روحي ويلا ويلا كدشت بالمركاض ما تسوى ليلة. لا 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 صحيت وين الاخوة وين اهل المروة ويا ناس من المراض قمت اعاني. يلا ابو حسين يلا بعد روح بس كمل شاي. يلا انا يوسف يوسف بنيت هواك اظن سافي. يوسف يوسف انا ابو علي وبنيت هواك. الله الله على ابو حسين اظن سافين. يوسف الله يوسف يوسف ليث وحيلك ما تشد بعمد. يوسف خيب حيلك حياك حيل امك حيا ماك والله حيل حيلك ما تشد بعد يا ابو حسين. بعد روحي انا يوسف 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 يا فنشدك امين شلونه. الله انا يوسف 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 تعال تعال يوسف في اظن يرد له هاي هي ابوي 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 مالت مالت بجونوح يا ابوي يا ابوي ابوي يا ابوي يا ابوي تمشي القريدر نار قلبك. سمعوني انا سمعوني يا شباب الهدام ابويا. بعد روحي مرة يلها مرة يلها ما بالك بالك اي ما الك بالك بالك الخانة ريلها. اهوي بالك وبالك الخانة ريلها وتخونك لو صرت رب البنية يا ابوي. هاي يا زعيم المنطقة تعال. يا ابو علي هالولين يعذرون. قصرنا وياهم كلام مزعج او فد شيء، انا جاي نونسهم. اليوم طلعنا سفره احنا واخوتنا علي. نونسهم ولو احنا خاف ليش؟ حكينا هواي وياكم، بس هو هاي الاجواء تتطلب يعني. اخ ترى الوحش بس يقوم لك وعن الويذ وحش. اغطي اغطي انت ايش ورطك؟ انت ايش ورطك؟ انت ايش ورطك؟ انا مو قلت لك لا تنتقوي الويذ؟ جيت ما اقدر عليه. ابو وحش كان يشيل وانت قاعد تقول لي. اي والله يابا، والله هيك بس نحب نتونس ونشاقه. نحب نونسكم. اي والله. ونحب نشاقه احنا ونسولف. لا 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 كبو يا قشيكم كبو كبو بس كبو بس كبو كبو بس كبو. ان شاء الله. طبعا حط البغيلي وهسه راح نمشي عليه طخين. خليه يوقف، خليه يحط، خليه يحط. خلنا بلسنا قواه. شوفوا البغيلي شلون طخين. وين تكون نازلين لي؟ بعد بعد بعد. روح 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 روح. ما كذا هذا ارمي. منتي هذا منتي. خبا خبا بكون. ما يتلحق بي. شنو هذا؟ هسه اثنين صدت، هنا واحدة وهنا واحدة. هذا بسم الله الله اكبر. وين مشى وين؟ بالماء هاي صراحة بقاها ما تلحق بي. اي ما يتلحق بي. ماكو واحد؟ ماكو واحد. كان ما في شيء ذا واحد. وين؟ هذا الولع الاسود. هاي طبعا. بالورده. طبعا بي مثل الورده بيضة، مو بيضة؟ لا الله اكبر. بسم الله. هاي اول صيد للبغيلي. ما عليه. والقادم افضل. اي والله اليوم احنا بس على البغيلي جايين. واليوم هو متعنين على البغيلي. ايه. واحنا متاخرين عليه، يعني اذا جايين من وقت لا صايدين خير من الله، والحمد لله هذا نعمه. لا نعمه نعمه، اللهم صل على محمد. ارفع بالله ليث ارفع. ترفع هو شات. ها؟ يا الله. هذا الهيز. هذا الهيز نسميه الحجي الهيز. يا هو الحجي. ابو عليو. الهيز. عاد بعته لك. كفو، خل شوف شو جوكر هاي طلعهم مكتوبة لها حياة. هم عدلي؟ هم عدلي؟ دمار هذا على البيئة. سوف لك. ها؟ يكنس كنس. إذا طاح له بحيرة؟ ها؟ شنو؟ والله؟ اخ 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 ما مقتنع على قد بالع، ما مقتنع. شو يقتنع؟ إذا شوف فوقاني شو بتاني به؟ شوف البلع. بعد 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 خليه يشغل. بيت. شاف البلع. إيه. اركض اركض شوي راح يحط والله. راح يحط. علاوي علاوي. وين الواحد ناصي؟ خله يجينا. اثنين هو زين حتى ما يجنح. ها؟ هذا رد بعد ما حدوه. انتظرتك ترمي تأخرت. كان خليه يحط. قلت له ما يرمي، قلت له خلاني، قلت له ما يرمي، راح يشتغل احنا نرمي. لا ها ما انا انتظرتك ماكو. لا المهم طاح ميت. اي والله المهم طاح ميت. يلا روح ودي ودي ذبح. يلا يا الله. ضم روحك ضم روحك لا تبوع علي. لا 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 يريد يحط يحط. والله ثخين. ولا ولا لو لا. لو خليه يحط هو راح يحط. ما جبت قوان. راح ابتر له منك. بعيد. من يمك ليمك على راسي. يلا ثاني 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 رمي. يا ابو عارف حاطط كله مجنح. اللهم صل على. يا الله. هذا الثاني والله الاف انا افرح بوي، الاف راح مصوب. هاي مثل ما يقول كضينا من الشاقة باقي ما يطيح، اول ما يطلع من الماي نبلل. بسم الله الله. هذا الزوج والباقي كذا هذا يم الحجي. يا الله يا الله. طبعا ما ادري لو صورت لو لا. هاي بس هذني كلها من هذا الطاح وابن عباس كارثي. هاي انترست هاي. يا الله يا محمد يا علي، صلاة على محمد وآل محمد. لا الذبح ما طلع. يا الله. طبعا الحجي كان يخابر بيه وجانب غير طاير وهو يخابر بيه رميت. خلنا نروح نجيبه. وين طاح؟ مسكونه ما مصور. والله طاح ميت. اي والله ميت هذا مكانه. الصلاة على محمد وآله. شايل قوة إن ما شايلها على قولتهم حدا. بسم الله الله أكبر. يا يابا وشوفوا الماي شلون ثلج من سكين. يا الله. طبعا ما اوصف لكم شلون روحه ورجعه وغيمه ردته وصحته وما ادري شنو. وتالي رجعنا والله قضيناها طراد، يعني اختصرت لكم، يعني حتى التصوير اختصرته من قد التعب. صدنا بغيليه خير من الله، انا وعلاوي وليث وانا والحجي هم رمينا. يمكن ما صورتها يا علاوي، هاي الهواي انا والحجي ما صورتها. ابو علي نسيت. ولا هنا انتهت رحلتنا لهذا اليوم. شو تقول لهم؟ اقول لهم انتظرونا بالقادم ان شاء الله احسن ان شاء الله.